يا ولد، هاي بنفسي اسافر، بنفسي اسافر واغير جو. شو؟ اسافر. اسافر، انا تغيرت، مو مثل قبل، تغيرت، قمت اصرف على نفسي، اضرب اوروبا. واضح. اليونان، على الديوانيه، ما اخلي مكان ما وين؟ اروح. وين وين؟ ما اخلي مكان ما اروح. وين وين؟ من اليونان على الديوانيه، على بلجيكا. يا ولد، انا قمت اصرف. تسخي. مو انا، اي، قمت اسخي. تسخي على نفسك يعني. حيل. واضح. مو مثل قبل، تعرفون قبل شلون كنت؟ هسه لا. لا، هسه اصرف صرف مو طبيعي. فايش قلت؟ قررت اسافر. يعني هسه انت ايدك والمحفظه. اقول له قررت اسافر، اغير جو. يدك بالخير. بيها شيء؟ لا والله ما بيش. اغير جو، فلوسي فلوسي. والله ما تنلام. حر. حلالك. حر مو حر؟ حر. حلالك. انا قمت اسخي، مو مثل قبل. قبل والله. كنت صحيح بخيل، هسه لا، هسه إيه. اصرف مو بحال احد. هسه عاد مو بخيل. مو بحال احد، اصرف فلوسي وبكيفي، ليش؟ إيه، كرم. تعرضوني؟ لا والله. إيه. فقررت ان شاء الله راح اقدم جوازي. يكرم الله. انطح إيه. بلجيكا. والله ما تنلام. اوروبا. لا، لا. ما اخلي مكان. والله ما تنلام.